سبحانك أنت الله الكبير الذي تواضع كل شيء لعظمتك وذل كل كبير لعزتك وخضع كل ما في الكون لهيبتك سبحانك اللهم وبحمدك أنت الخالق المبدع الذي دلت المخلوقات على وجودك وبرهنت الآيات على قدرتك وشهودك سبحانك أنت الحي القيوم الذي لا تدركه الأبصار ولا تبلغه الأقطار سبحانك أنت الحليم الذي تقدست ذاتك وتباركت أسماؤك وتنزهت عن مشابهة الأمثال صفاتك سبحانك أنت الله الواحد الأحد الموجود تنطق بوجودك كل الشواهد والأدلة اللهم إنا نسألك من النعمة تمامها ومن الرحمة شمولها ومن العافية دوامها ومن العيش أرغده ومن العمر أسعده ومن الإحسان أتمه ومن الإنعام أعمه ومن العمل أصلحه ومن العلم أنفعه ومن الرزق أوسعه اللهم اختم بالسعادة آجالنا وحقق بالزيادة الصالحة أعمالنا واقرن بالعافية غدونا وآجالنا اللهم واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واصبغ عفوك على ذنوبنا ومن علينا بإصلاح عيوبنا واجعل التقوى زادنا وفي دينك اجتهادنا إلهنا ثبتنا على منهج الاستقامة وأبعدنا من موجبات الندامة يوم القيامة وخفف عنا ثقل الأوزار وارزقنا عيشة الأبرار واكفنا واصرف عنا شر الأشرار وأعتق رقابنا والمسلمين جميعا من النار يا كريم يا كريم يا غفار اللهم اعصمنا من شر الفتن وعافنا من جميع المحن وأصلح منا ما ظهر وبطن ونق قلوبنا من الحقد والحسد ولا تجعل علينا تباعة لأحد صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.